بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. فيديو النهارده هاخدكم معايا لأجمل رحلة هنا على البحر. هاخدكم معايا رحلة يخت على البحر، وهقول لكم المكان اللي تحجزوا منه التذاكر لليخت. هاخدكم معايا تشوفوا أجمل منظر طبيعي خلقه ربنا. طبعا البحر مش نزول بس، البحر متعة كمان، انك تقعدي تستجمي وتشوفي أجمل منظر تشوفوا العين وهي بحر مطروح ونقاء وصفاء المية. الجو النهاردة كان فعلا يستحق أو يستاهل إننا نخرج نلف هنا شطوط مطروح باليخت زي ما انتوا شايفين كده. احنا بدأنا نتحرك دلوقتي باليخت. كمية الناس اللي كانت موجودة على اليخت النهاردة كانت كبيرة، لأن الجو زي ما قلت لكم كان حلو جدا النهاردة، والبحر هادي جدا. زي ما انتوا شايفين احنا بدأنا نتحرك، والناس كمان احنا دلوقتي لسه الصبح بدري، الناس بدأت تطلع هنا على الشواطئ زي ما انتوا شايفين. الجولة بتقعد مدة ساعتين اتنين في البحر، والتذاكر بتحجزي التذكرة سعرها 70 جنيه للفرد. زي ما انتوا شايفين كده احنا بدأنا نتحرك. الجولة بتلف كل شواطئ البحر أو الشاطئ العام للبحر، بتلففنا على الشطوط كلها. بتقعد مدة الجولة ساعتين اتنين. زي ما قلت طبعا ان البحر متعته انك تقعدي كده تشوفي منظر طبيعي جميل جدا ترتاح له العين. احنا بدأنا دلوقتي نتحرك. حابة بس اوريكم قد ايه كمية الناس اللي بدأت تنزل البحر واحنا لسه الصبح. البحر كان هادي جدا والجو كان حلو بجد. كمان هقول لكم تحجزوا منين لو جيتي مطروح وحبيتوا تتفسحوا في البحر وتطلعوا رحلة يخت. هتحجزوا التذكرة سعر الفرد 70 جنيه. مكان أو مقر الحجز اللي تحجزي منه التذاكر عند المينا. هتحجزي طبعا مع اللي تحبي تطلعي معاه، هو بيكون أكتر من واحد. فلو حابة تطلعي رحلة اليخت مش هتلاقي أحلى من مندي طبعا مذيع مطروح انك تطلعي تلفي معاه. هتستجمي جدا جدا، بيعمل جو جميل جدا جدا على اليخت. هو من محبي وعاشقي مطروح، ما بيفوتش اي حاجة غير لما بيحاول يقدمها. هاخدكم معايا كده تستجموا وتشوفوا اجمل منظر طبيعي خلقه ربنا زي ما انتوا شايفين. انا كان نفسي اقدم لكم الفيديو بالصوت الطبيعي، بس طبعا صوت الموج والبحر طبعا والهواء بيخلي الصوت مش واضح، وكمان لانهم بيشغلوا اغاني على اليخت فطبعا بيبقى فيه حظر. فانا النهاردة حابة اوريكم كمية الناس اللي خرجت معانا لليخت. دلوقتي بقى بتبدأ جولة العوم، ودي أحلى جولة. زي ما انتوا شايفين المية النهاردة والبحر كان هادي جدا، والجو كان مشجع على النزول. طبعا بيبقى فيه لايف جاكيت للناس اللي طبعا زي كده ما بتعرفش تعوم وتغرق في شبر مية، فطبعا بيكون فيه لايف جاكيت بيلبسوه. زي ما انتوا شايفين بيبدأ مدة العوم ساعة كاملة في البحر، وساعة بقى تتصوري وتستجمي تقعدي مع نفسك. زي ما انتوا شايفين نقاء وصفاء المية عاملة ازاي. طبعا احنا بنختار مكان بيكون هادي او يكون ما فيهوش صخور بيقف اليخت فيه، ويبدأ بقى الناس تنزل البحر تستمتع بأحلى مية. زي ما قلت مدة ساعة بالظبط للعوم. زي ما انتوا شايفين حتى الأطفال الصغيرة بتحب تنزل. المكان بيبقى زي البسين بالظبط. بنختار مكان بيكون كده زي ما انتوا شايفين. العوم فيه بيبقى متعة بجد. اليوم النهاردة كان بجد جميل جدا جدا انك تستجمي وتطلعي احلى رحلة يخت هنا في مطروح. وزي ما قلت لكم سعر التذكرة بيبقى 70 جنيه للفرد. هي ثابتة من السنة اللي فاتت. دلوقتي بدأت كل الناس
تغير طبعا وتلبس اللايف جاكيت وينزلوا البحر للاستجمام. بجد الرحلة النهاردة كانت ممتعة جدا. زي ما قلت الجو كان مشجع على النزول للبحر، وكمان البحر كان هادي جدا، مفيش اي موج. الجو كان ممتع بجد. يعني لو حابين تطلعوا تستجموا وتشوفوا احلى منظر طبيعي، مش هتلاقوا غير رحلة اليخت اللي هتلففكم وتوريكم شواطئ مطروح وانتي قاعدة مكانك، وتستمتعي بأحلى منظر زي ما انتوا شايفين كده. نقاء وصفاء المية بتاع بحر مطروح مفيش زيها. بدأت الناس بقى دلوقتي بتبدأ بعدها بعد رحلة أو الساعة بتاع العوم يقفوا يتصوروا ويستجموا ويشوفوا أحلى منظر. وكمان بدأت كل اليخت تبدأ تطلع دلوقتي. كام يخت دلوقتي بدأ يطلع؟ طبعا المدة بتكون ساعتين. في كام يخت بيكون موجودين على المينا. المكان او الشخص اللي عايزة تطلعي معاه بتحجزي معاه وتطلعي. زي ما انتوا شايفين كده بدأ موندي يعمل حديثه الشيق مع الناس اللي بتيجي تزور مطروح. بيحب طبعا ياخد رأيهم في الرحلة، وكمان البلد بيحب يعرف ايه انطباعهم عن البلد. بدأت كل اليخوت الموجودة تطلع دلوقتي. بدأت الناس كمان تنزل تاني للبحر. مش يعني مش مقتنعين بساعة مش مكفياهم لنزول البحر، فبيبدأوا يرجعوا يلبسوا اللايف جاكيت وينزلوا تاني. طبعا زي ما قلت بجد المكان بيبقى متعة جدا، سواء نزلتي البحر او اتفرجتي او قعدتي مع نفسك مع البحر. بيكون الجو ممتع جدا جدا، والرحلة بتبقى فعلا ساعتين مش كفاية انك تستمتعي بمنظر طبيعي جميل جدا. حبيت النهاردة أقدم لكم ولو نبذة بسيطة عن رحلة اليخت هنا في مطروح، ازاي او المكان اللي بتحجز منه، وكمان المدة اللي بتقضيها في اليخت في البحر. كمان ياريت اكون قدرت اوريكم صورة جميلة جدا للبحر وشواطئ مطروح. طبعا الرحلة بتكون يعني فوق الجمال والخيال بالنسبة للناس اللي بتبقى جاية زيارة لمطروح أول مرة. بتبقى حاجة بالنسبة لهم ممتعة جدا، ما بيحبوش يفوتوا فرصة إنهم يجوا أو يحجزوا رحلة اليخت، إن يشوفوا ويتفرجوا على البحر ويستمتعوا بالمنظر الجميل ده. طبعا مفيش متهيألي بالنسبة لي، يعني ده رأيي، ان مفيش احلى واجمل من مية مطروح وبحر مطروح. وكمان فوق ده وده كمان ناس مطروح اللي هتلاقي مفيش زيهم في اي مكان في تعاملهم وفي اسلوبهم وفي استقبالهم لضيوفهم. بجد طبعا زي يعني يمكن انا بتكلم كده علشان من عشاقها، بس هي تستاهل ان اقول عنها كده. يا رب اكون قدرت اقدم لكم صورة جميلة والفيديو يعجبكم.